الله والسلام على رسول الله. السلام عليكم خاوتي، جيناكم فيديو جديد. voilà الفيديو كيما نقولوا voilà Vitafoam ما كاين زعما في فرنسا ولا voilà كيما هذا. voilà Vitafoam، voilà بصح ماشي Vitafoam هذا اللي داخل، فاهمني؟ هذا تكون نقول لك شو هذا في الاخرين دير له شحال هذا فيه les vitamines زوج، شو كي داير ال couleur تاعه، داير في ال orange vitamine فيه C مخلط كاع. voilà داير هنا كيما نقولوا هادي نقسم عليها parce que buvette كبيرة نديرها في deux buvettes، ندير هنا نقولوا 7 7 صافي 14، وفي هذيك الصغيرة هادي voilà نديرو حتى ل 17 ومعليش 10 11 14 15 16 17 كاع 18 هكا كاع مليح. هاك شوف ال couleur تاعي يتبدل. وانا ندير هنا ندير 7 2 3 4 5 6 7 كاع 8. ها c'est bon. هنا تاني هنا 2 3 4 5 6 7 كاع 8 c'est bon. voilà هذا الفيتامين ها هو هذا في فرنسا، ها اسمه ويجي ثقيل. انا زدت معاه شوية ماء في الاخرى parce que هنا يجي شوية شوف كي داير معقد، شو معقد شوية باش ما يفوتش. voilà زدت له غير شوية ماء في الاخرى ونخدم به. هنا في الفيتامين هنا تنجم ديرة، نقولو هنا شي نقراو الفيتامين تاعه ما يبانش. هذا تاع الدراري كاين vitamine E D كاع كيما نقولوا vitamine D، فين اللي ما عندهاش كيما نقولوا الطيور ما يعرضهمش للشمس وكاع يعطيه هذا vitamine E. في هذا ثاني هو ال meilleur، انا مبازي على ال E ولا D بزاف، بصح les vitamines B 1 هذاك فيه كاع فيه كلشي. voilà هذا اللي عجبني فيه مخلط، تنجم دير في جوجل ولا تكتب غير هذا العنوان تاعو. voilà يعطيك كيما نقولوا زعما يعطيك كاع les détails تاعو. voilà في جوجل ولا يعطيك ال détails تاعو. حاجة مليحة، حاجة بالاخرين. هذا خلصت 10 اورو parce que ما كانش Vitafoam زعما في تاع البلاد باش نجيبه ومنه ومنه، بدلتها بهذا. هذا حاجة efficace. voilà جربته وفي الغيار الريش، فوتوا الغيار الريش على ما بال bien كاع. voilà هذه كيما نقولوا حاجة شابه، حاجة مليحة وبضمانتي كيما نقولوا وضامن الله سبحانه. voilà بصح حاجة c'est un vitamine ماشي زعما حاجة الى اخر ولا حاجة. هذا تاع bébé تاع في فرنسا يمدوه les bébés. voilà اللي عايش في فرنسا ولا حاجة ولا ينجم يستعمل هذا. voilà parce que هذا كيما نقولوا البديل تاع ال Vitafoam. voilà ماشي حاجة كبيرة، حاجة كيما نقولوا تروح لل pharmacien demander vitamine الاخرين ولا تعطيه la marque هذه يعطيك. voilà فيها كل شيء. انا بغيت نجيب غير vitamine D، هيا قلت لها ما عندكش واحد من متنوع الفيتامين ومنا ومنا، هيا قالت لي OK كاين منا، وراتولي عطاتني حاجة efficace، حاجة عجبتني بزاف، مديتها للطيور تاوعي. voilà اما كيما نقولوا adapté مع هذا الدواء، ماشي دواء هذا c'est un vitamine en plus. voilà في 20 ولا 22 فيتامين فيه، حاجة شابه، حاجة مليحة. ولا كيما نقولوا اللي راه في فرنسا ولا حاجة ي demander ولا حاجة اللي عندها زواوش ولا يمدهم، même حتى القطط ولا تعطيه، تنجم تعطيهم goutte des gouttes des gouttes. voilà في الماكلة معاهم. voilà حاجة مليحة. انا مديت القطة تاوعي ومديت الاخرين ومديت العصافير تاوعي، حاجة efficace. voilà ونقول لكم زعما كيما نقولوا هذا حاجة شابه. voilà واحد كيما نقول عنده طيور ولا هذا يكون عنده في الدار، voilà يعطيه الزواج تاعه en plus الغيار الريش والتجهيز ثاني ما نضلش نقولوا parce que فيه vitamine E. voilà وكنا معكم في هذا الفيديو خفيف ظريف. voilà ما نكثرش على خوتي. voilà هنايا في ال buvette قلنا نعطو parce que فيها deux buvettes، كيما ال buvette هذه فيها زوج. هنا كيما نقولوا نديرو 7 7 صافي 14 قطرة، انا ندير 7 toujours ولا حتى 8 ومعليش. هنايا في الوحدة هنايا كيما نقولوا فيها هنا ندير 7، هنا تما ندير 14. voilà هذا ماشي هذا مكان des gouttes. voilà انا هاك تشوف دابا دوك نعاود معليش c'est pas grave. انا نديرها فيها هكا باش ندير ديك قطارات قطارات هذيك تاع عندي في تاع الاخرين تاع القطرة نقطر. voilà نزيد معاه شوية ما parce que ثقيل، درك راه يجيك شوف. ça va هذا مكان. والسلام عليكم خوتي في فيديو اخر ان شاء الله.